باهي باش نكملوا مع بعضنا اللي بديناه المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت كان تذكروا شنو خدمنا بالضبط. عملنا عملنا الابار والميديت ايكون، كيفاش باش الايكون عملنا الانيماسيون تاعها. اللي ما تبعش الفيديو يمشي يتبع يشوف شو عملنا بالضبط باش نجمو نكملو ونبنيو عليه. دونك هذه الريزلتا نتاع المرة اللي فاتت باش نكملو عليها ونقدمو ان شاء الله. باهي باش نستعمل اول حاجة باكيج تاع الفلاتر بوتوم نافبار. اللي ما يعرفش يصب الباكيج يهز كوبي الفيرسيون هذه في ديبنس لقاها لهني. راني ديجا حاططها، دونك يكبها يحطها الغادي وبعد يعمل الامبورت متاعها. باهي دونك يمشي يعمل الامبورت هكاكا وباش نستعملها. باهي دونك كيفاش باش نستعملها يعطيك هو اكزامبل بالطبيعة. احنا الاكزامبل هذاك باش نبنيو عليه. باهي شوفوا الاكزامبل عطاهولنا بالطبيعة. عندي بزيد حاجات وتنقص حاجات، يعني باش تستغل الموديل اللي عطاهولك. دونك نلاحظوا لهني نلقاو هذيا نحيوها زاد مستوى وقتها الانيماسيون تاع الباج. جوست في سيلكت اندكس هني نزيدو 0 صفر من اللول ونخدمو نشوفو الريزلتا. A few moments later. دونك هذا اللي طلعلنا نتستيو نلقاو هوم يوزرز ميساج وسيتينغ. باهي شنو اللي باش نعملو حنا تو؟ في كل وين نوزو على بوطون تطلع لنا باج معينة. مثال هوم تطلع لنا حكاية، اليوزرز تطلع لنا حاجة. احنا مش في كل حاجة باش نعملو شنو بالضبط، ما نديفلوبيو كل حاجة باش تعمل، لا جوست احنا باش نعملو لك الانيماسيون. دونك اني ممكن نعملوها في فيديوهات جايين. اني عملت 4 باج هوم بوان دارت، حطيت ميساج عادي معناتها تكست فلوسته، حطيت يوزرز وعملت ميساج. دونك يكونوا موجودين لهني. عملت دوسي حطيت سميتو سكرينز، حطيت فيه من 4 فيشيات هذوم لي في الهوم بيج نتاعنا. باش نعمل الامبورت نتاعهم. كيفاش نعمل الامبورت نتاعهم؟ نعمل امبورت نحط وين هما، نحط سكرينز ونحط الكاتر فيشيات. عندنا هوم بوان دارت باش من بعد نناديلهم معناتها كل كلاس نناديلو لوحده. وين ننزل على حاجة يطلع لي الفيشي هذا. باهي عندنا ميساج وعندنا settings وعندنا users. باهي توا شو باش نعملو؟ باش نعملو الانيماسيون. ريت التاش متاع اللي كانت موجودة لهني باش ناخذها. التاش متاع هذه باش كنترولر توا باش نصنعها وباش باش نخدم بها. حتى تحت الاندكس، تحت الاندكس نتاعي. باهي واضح. دونك نمشي من الفوق.
نعمل الباج كنترولر، نحط الفاريابل ولا الاسم متاعي ديجا الباج كنترولر باش نحط فيه الانيشال بيج والكيب بيج. الانيشال بيج نحطو 0 والكيب بيج نحطو true. باهي موضحش حتى لهني. من بعد باش نعمل الويدجي متاع البويلد متاع البويلد باج فيو. نخدمو ويدجي باج فيو يرجع لي باج فيو. اوكي باش نقول هني باهي هني نحط الكنترولر بتاعي شو نسميه يعني باج كنترولر ونزيد معاه ال on page changed نحط الإندكس و page changed index فوالا. باهي في الشلتر شو باش نحط اللي باش نديرهم الهوم واليوزرز والميساج والسيتينغز كما قلنا. راهو هذوما حكاية فارغة، جوست حطينا تكست معين باش نجربو باش تستوي عليهم هكا. معناتها في فيديو جايين ان شاء الله نكوديو. قلنا في الويدجي تو. باهي في الويدجي باش نحط شناعية كل وحدة فيهم. مثال هوم وعندي الافريقل وعندي الهوم وعندي اليوزرز ميساج وسيتينغز. دونك توا نمشيو للباج changed. في الانيشاليزاسيون en principe ما عندنا هادشي في الانيشاليزاسيون وفي الديسبوز كيف. باهي نمشي نعمل الباج changed. نعمل باج changed ونكرفها. باهي باش نحط فيها بالطبيعة الانت index اللي باش يعرفولي set state فوالا. نحط select index equal index select index equal index. باهي دونك نخدمو البروغرام تاعنا. زاد عنا
برنسيب يخدم توا. كل لازمني نعاود نخدمو ساعة كي نعاود نخدموه. برنسيب ما فماش معناتها مشكلة ولا حاجة. فما أي مشكلة ولا فما أي حاجة مش واضحة ولا حاجة الكل تحط تكومنتي معناتها، والكود بالطبيعة تلقاوه في الديسكريبسيون. 2 hours later. نكونوا قد كملنا. كل شيء من الهوم واليوزرز أو المساج سيتينج أمورهم واضحة. قبله في الفيديو الجاي.